عياد. قبل لا أبدأ بالمحاضرة، بعض الطلاب يعني يقولون أنه أكو خربطة بالنسبة للجروبات بالنسبة للامتحان. أنا بلغت ممثلكم البارحة على أنه الجروب A يكون امتحانه الساعة ب 12 زين ونص، وجروب B ب 12 و45 دقيقة، وهذا الاتفاق على أساس أنه هو بلغ لكم إياه. أوكي، إن شاء الله موفقين. بالمحاضرة السابقة احنا كملنا تقريبا الكومبليت دنتشر as a clinical and technical procedure to fabricate a complete denture. حطينا البروسيسنج والفينيشنج والبولشنج، وطيناكم عن الاكلوزال كوركشن، اكسترا اورال انترا اورال اكلوزال كوركشن، وزين كانه احنا صرنا كملنا الكومبليت دنتشر. اليوم احنا الدنتشر فراكشر اند ريبير، وعندنا الريلايننج اند ريبيسنج. موضوع مهم وراح تواجهوه. اوكي، اعتقد انه الوقت يمكن ما راح يكفينا هذه الساعه، راح نسوي المحاضره على 2 بارت. اوكي، المحاضره we are going to discuss the type of fracture, either an impact or fatigue. راح نوضح شنو impact وشنو fatigue، وراح نركز على الفاتيج fracture. It is maybe related to stress concentration of engine, one due to design, stress factor due to the patient behavior, factor introduced in the laboratory, was stress factor due to the oral anatomy of the patient, was stress due to the previous repairs. Then the repair as a technical procedure were replacement of the fracture tooth or teeth from the complete denture. Technically, the fracture may be in one of two ways: either an impact fracture. والimpact fracture نقصد به البلو on hard subject، يعني من يوقع من ايد البيشنتس زين وعلى الكاشي او بالمغسله او هذا اسمه وينكسر الكومبليت دنتشر، نسميه impact fracture. لذلك اخواني دائما انه نعلم مرضانا انه نقول له يابا انت هذا من تريد تغسل الكومبليت دنشر مالتك، زين خلي فد تاول يعني منشفه او شيء بالمغسله، وبعدين افتح الميه واغسل الكومبليت دنشر، حتى اذا وقع من ايده راح يوقع على المنشفه، ما راح يوقع على المغسله مباشره، وممكن انه ينكسر، والمنشفه راح تصير مثل الشوك ابزوربر فما ينكسر عنده. خصوصا تعرفون مرضاكم دول الاولد ايجز عندهم المسل كوردينيشن يعني صعب، يعني تشوفه انه ايده ترجف، ما عنده السيطره، زين يلزم الجلاس يوقع من ايده، يلزم الحاجه توقع من ايده، فمن يطلع الكومبليت دنشر يريد ينظفه يريد يغسله، اكيد احتماليه انه يوقع من ايده وبالمغسله او يوقع على هذا اسمه على الكاشي، فممكن ينكسر. دائما هذا اسمه تنبهون مرضاكم من يريدون زين يغسلون او ينظفون الكومبليت دنشر مالتهم تكون بهذه الطريقه. والشغله الثانيه ايضا راح نسميه من الامباكت فراكشر. احيانا بعض المرضى زين زين يعني يخلي انزين بجيبه، يخلي هذا اسمه هناك انزين انطخت شيء او انطخت انزين ممكن انه ايضا ينكسر، او يخليه في مكان زين يحركون الغراض ويوقع وينكسر وهكذا. فلذلك انطوا لمرضاكم حاويات خاصه
يعني ينحط بها الكومبليت دنتشر، هذه اي حاويه ودائما تكون وياها مي وهذه وتنحط بمكان، يعني هالهاندلنج او هل هذا شلون ينظف، شلون هاو تو كيب كلين، هاو تو ستور، شلون هذا شو اسمه وين يخليه، هم علموا مرضاكم لانه خصوصا ذول ما يعرفون زين شلون يتعاملون ويا الكومبليت دنتشر، خصوصا ذول اللي اول مرحله او اول مره يسوون كومبليت دنتشر. طيب النوع الثاني من الفراكشر اللي هو الفتيك فراكشر when the denture base is subjected to a repeated stresses. هذا شنو؟ نشبه لكم زين احيانا انت اذا تلزم اي خلينا نقول اي حديده اي شيء زين تظل تلوي بيه لويه 2 3 4 5 10 زين انت جاي تلوي وجاي تسلط ستريس، بس هذا الستريس اقل من المودولوس الاستيتي مالته، اقل من السترينث مالته، لويه ينكسر بها بس لويه صغيره، والثانيه والثالثه والرابعه و10 و20 و3 الى ان نشوفه زين مثلا بالسايكل ال 25 او 30 زين بنفس الستريس انت اللي جاي هذا اسمه مو ده الزيد، هو نفس الستريس زين ده سلط على هالسبجكت راسا نشوفه ينكسر. هذا الكسر نسميه فتيج فراكشر. هذا نتيجه مو انه وقع من ايده، لا، بالاستعمال مريضك يجيك يقول لك انا والله زين جاي اكل وشغله بسيطه، دا اكل صمونه، دا اكل فشيه، اكل خفيف، وهناك انكسر. المفروض يعني من يكون على اسمه ما ينكسر الاكريليك زين بانه انت اكل عليه صمونه خفيفه. اولا حتى هذا شو اسمه تسالون زين انه هذا شو وقت مسوي انت زين. اذا قال لك والله انا صار لي مثلا زين يومين من مسويه وانكسر بحلقه، هذا مو مال فتيج فراكشر، هذا مال يا اما زين سوري، هذا يا اما زين يعني هسه ما نريد نقول هو يكذب او بس يا اما انه اكو فد تكنيكال ايرور كلش قويه بحيث ينكسر بهالطريقه زين، او لا يقول لك انا مثلا مسوي صار لي 5 سنين 10 سنين وما عندي بيه مشكله، بس هناك بدي اكل في شيء بسيط زين وانكسر، بس تقول هذا صار فتيج فراكشر. لانه تقول زين انا شنو الفرق؟ هو سواء امباكت فراكشر او فتيج فراكشر هو جايب لي اياه ومكسور ويريد يصلحه زين، بس انا كل ما هنالك اصلح لي اياه اوديه للمختبر او هذا شو اسمه، او انا اصلح لي اياه او وات ايفر اسوي له ريبير وانطيه اياه. لا، الموضوع يختلف. ابو الامباكت فراكشر قال لك وقع من ايدي وانكسر ما شو اسمه زين خلاص زين هذا ريبير عادي تقدر تسوي لي اياه مباشره. ابو الفتيج فراكشر لازم تعرف شنو الاندرلايننج كوزز اللي خلاه ممكن ينكسر بهيك ستريس بسيط، وتعالج الكوز، يلا تسوي زين يلا تسوي هذه الريبير. اوكي، لانه اذا سويت له ريبير على هالطريقه يجيك ورا اسبوع 10 ايام هم فراكشر، وتسوي له ويجيك ورا اسبوعين 3 وشهر وصاير فراكشر وهكذا، لانه زين الاندرلايننج كوزز موجود، سبب الفراكشر موجود، فمن ما راح تستفاد ان لا انت ولا مريضك تظلون تعيدون وتظلون تسوون ريبير ان اول فراكشر. impact usually caused by the carelessness or accident، وقع من ايده زين تناقشنا بيه صرفناها زين. الفتيج فراكشر لو تشوفون انه هذه الريبيتد سايكليك شورت تايم ستريس or tensile stress or deformation will below the tensile or flexural strength of the material occur. لاحظوا هنا الفورس مالت الماستيكيشن على الارتفيشال تيث هنا وهنا، اوكي، وعندك هنا هذا الهارت بلت زين، والهارت بلت زين غالبا خصوصا الميديان بلاتان ريفي. بالمناسبه اكثر الفتيج فراكشر هو ميد لاين فراكشر، غالبا اكثره
هو ميد لاين فراكشر، يجيك مكسور بالنص تماما، تقول انه هذه هي ستريس كونستريشن اريا، لانه ثين ميوكوزا. الان هاي المنطقه او هاي المنطقه زين خصوصا زين تكون مثلا فلابيريج او كومبرسبل سوفت تشو، فالبيشنس من دا ياكل على هالجهتين دا يصير فليكسنج، دا زين شو نقول زين دا يصير بيبند من النص، اكو نقطه عاليه ومن الجانبين دا ينضغط. هذا الضغط اللي جاي هذا بالجانبين ودا ينلوي، الستريس قليل لكن سايكليك 1000 2000 3 10000 ايش قد هذا شو اسمه دا ياكل عليه، هو دا تصير انترنال ستريس بالاكريليك، بس ما جيت كسره الى ان يوصل الى مرحله زين هالماتيريال فقدت هذا شو اسمه ويصير به فراكتشر من نفس هذا المكان. هذا هو الفتيج فراكتشر. طبعا اكثر الميد لاين فراكتشر هو الابر دنتشر due to the fatigue وليس للامباكت. Very thin crack forms at the point of the concentrated stress. نشوف طبعا هو احيانا المريض يحس به واحيانا ما يحس به، يعني يتجاهله او هذا شو اسمه زين يفتح فتحه صغيره زين خصوصا من هيك مكان، وبعدين it will be progressive تتضاعف هاي وفجاه يعني يصير جروينج زين بهالكراك ورسم يصير به فراكشر. اوكي هذه يجيك بهالطريقه زين. ميد لاين فراكشر هذه اكثر الميد لاين فراكشر هو فتيج. زين الفتيج فراكشر may be related to، هو كله الى ستريس، كله ستريس بس مين ستريس كونستريتور due to the design وستريس فاكتورز due to the patient behavior، هو تصرفه ويا الكومبليت دنتشر، والفاكتور in the laboratory شغل المختبر هذا مال سنجل فلاسكينج ودي فلاسكينج زين وباكينج وهذا البولشينج زين الى ان طلع هذا كومبليت دنتشر. ممكن واحده من عندهن نسوي لك هذا الفتيج فراكشر. وستريس فاكتور due to the oral anatomy of the patient، واذا تتذكرون احنا حكينا عن الاناتوميكال لاند مارك وقلنا لكم زين related to the complete denture، وهسه راح نشوف شلون بعض الاناتوميكال لاند مارك ممكن يسوي لك فتيج فراكشر. وستريس due to the previous repair، راح نجيها واحده واحده حتى نناقشها بالتدريج. طيب ستريس كونستريتور due to the design، احيانا بعض المرضى كلش ينزعجون من نسوي له الفول كفر الكومبليت دنتشر. طبعا احنا الديزاين الوحيد بالنسبه للكومبليت دنتشر هو الفول كفر، لانه انت ما تقدر تحصل البوستيريور بليتال سيل بوستيريورلي الا ما تسويه. شلون تحصل ريتنشن وشلون تحصل لازم تمد للبوستيريور شو اسمه الفايبريتنج لاين و انزين حتى تحصل ريتنشن. معظم المرضى يجيك متضايق من هذا المكان زين يقول لك لساني دي يطف فيها نفسي جاي تلعب باعتبار انه رايح بوستيريورلي، هاي قص لي اياها، هذه اشيل لي اياها، هذه ما اريدها. طبعا انت بمجرد ما تسوي هاي الحركه بان تجي تقصه وتسويه يو شيب معناته هذا الكومبليت دنتشر فيلر. حتى وان كان احيانا بعض التكنيك يعني يقول لك انا اعتمد على التشو اندركات، خصوصا من يكون عنده بايلاترال تشو اندركات ممكن انه يستفاد من عنده ويسوي به ريتنشن، لكنه ما راح تخلص من موضوع الميد لاين فراكشر. الهورس شو هو ذا ويكست ديزاين، ويجيك دائما انه صاير به فراكشر من الميد لاين دائما مرتين 3 10 زين. فاذا هذا الديزاين نقول لك فيلر دائما، هذا شو اسمه المريض ما يقبل، المريض من شنو، انت لازم تفهم مريضك انه هذا غير صحيح وتحكم على الفيلر للكومبليت دنتشر بسبب. طيب ستريس كونستريتد ثرو ذا ديزاين اللي هو نون فلانجد او اوبن فيزد دنتشر. احيانا بعض المرضى
خصوصا دول اللي زي ما نقول الاكستراكشن مالتهم قريب. زين مثلا صار له شهر شهرين يعني زين الاكستراكشن، تلقى هذه هذا شو اسمه زين الراديال اسبكتس مالت زين مال ريزيديوال ريتس بروميننت يعني بعد ما صاير في ريزوربشن، او كان لا هو عنده هيك بروميننسي بالبريماكسيلا زين طالع عنده زين هالمكان. هذا شو تخلي فلانج حتى لو تخليها فيري ثين تطلع عنده اوفر سبورتد واستاتيكلي يطلع اقلي. فشنو هذا شو اسمه شو يروحون على اليمن يجي يقص الليبيا الفلانج كلها زين. بعض يسموه جونفيت ديزاين او يسموه اوبن فيس دنتر او نانو فلانج، هو حل للاستاتيك كومبلين لكنه في نفس الوقت هو مشكله بالنسبه للفراكشر. تجي هيك يعني احيانا بعض نسوي هيك نحاول نستفاد من هاي الاندر كات او يقصون هاي المنطقه بالذات باعتبارها هي اللي تسوي الاوفر سبورتد ليبس وتعطيك هيك استاتيكلي كومبرومايز. المشكله حليتها from aesthetic point of view، لكنه المشكله انه الفراكشر يجيك من الميد لاين هنا. فهذه هسه تقول يا المريض يصر هذا شو اسمه ويقول انا اذا لازم يتحمل البرنسبيلتيز. مرضاكم انت لا تتبع الانستراكشنز مالت المريض، زين انت لا تتبع الانستراكشن مالت المريض لانه معظم المرضى زين طلباتهم تعجيزيه لان هو في باله في الشيء واحنا ساينتفكلي عندنا شيء. هسه شنو صار دورنا هاو تو educate these patients. هو ما يعرف، ما دارس طب اسنان، انت اللي دارس طب اسنان انت اللي تعرف، انت اللي تبدي تفهم بيه انه هذه بهالطريقه، اذا ما صارت هيك ترى راح يصير هيك زين الى ان توصل انه لازم تحمل جزء من المسؤوليه. انت مسؤوليتك توصل الى انه انت فهمت كل الخطوات. اذا اصر لدرجه انه يقول لك انا اتحمل كل المسؤوليه وانا هذا اسمه وعلي وما هذا اسمه وش يريد يصير خليه يصير وما ادري شنو، ذاك الوقت احنا احيانا نتنازل يعني ولو هي مو صحيحه مو صحيح زين، لانه احنا نعرف كل الزين من تسوي له هيك ديزاين راح يجيك ميد لاين فراكشر ورا شهر ورا شهرين ورا ثلاث. بس من انت انطيته الفكره من يجيك ما يلومك ولا يحكي هذه ولا من يودي الشخص اخر يحكي عليك ولا هذا اسمه يقول والله قال لي هو وانا هذا بس انا اصريت انه اريد الهج بهالطريقه. شلون؟ يعني هذا شلون كانه تخلي مسؤوليتك بس بعد ان تفهم. سؤال يقول كرار واذا ما عرفت سبب الكسر. لازم تعرف سبب الكسر لانه انت المفروض المريض يجيب لك اياه، مو انه هذا اسمه انت مو مختبر يجيبوا لك الكومبليت دنشر يقول لك سوي لي اياه ريبير. لا انت عياده انت طبيب، المفروض المريض يجي وجايب لك الكومبليت دنشر يقول لك سوي لي ريبير. ذاك الوقت لازم شو تسوي؟ زين تسوي انفستيجيشن، لازم تعرف شنو السبب واللي صار فراكشر لانه قلت لكم راح يختلف الموضوع لانه انت تظل تسوي بي ريبير ويصير فراكشر ويسوي ريبير لازم تعرف شنو السبب. طيب الاسباب الاخرى the patient have abnormal large frenum. نجي على anatomical landmark. Deep notch in the flange may be required to accommodate them resulting in a creation a potential stress concentrator. زين هنا تتذكرون من قلنا هاي الليبيال فرينم وشلون الاوريجن مالتها وشنو اشكالها وشلون لازم يصير شكل النوتش من الليبيال نوتش. احنا بالبيشنت نسميها ليبيال فرينم، بالكومبليت دنشر نسميها ليبيال نوتش، انه لازم يكون نفس شكلها لان اذا سويتها اصغر راح تسوي لك التروما على الليبيال فرينم، اذا سويتها اكبر راح تسوي لك بور ريتنشن من الكومبليت دنشر من الانتيريور سيجمنت، لازم تاخذ نفس الشكل. طيب تجيك احيانا يجيك هذا المريض عنده زين لارج فرينام وجاي من هذا شو اسمه ممتده من الانسايز بابيلا واصله هذا شو اسمه لللبس، هذه هي زين
انت اذا على هالتكنيك على هالوضعيه هاي وتجي تسوي الكومبليت دنشر، الفلانج لازم النوتش راح يصير بهالشكل. من صارت النوتش بهالشكل كل الفلكس كل الفورس مالت الفلكسنج ما راح يتوزع على الفلانج بالتساوي، وانما راح يتركز بهذا المكان بالضبط. من تركز هنا صار لي كراك بسيط من اول شهر اول شهرين اول سنه اول اساس. زين هذا الكراك it will be grow راح يكبر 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 الى ان يجيك قاصتك المدلاين كلها ويجيك ان اتو بارت وصاير بي فتيك. يقول له شو اسوي؟ هو جايني الفرينم مالته هيك. نقول عندنا نسوي له فرينكتومي او يسموها فرينوبلاستي. زين اجي زين انا ادز على ابو السيرجري، يلا هذا اللي يسوي كومبليت دنشر وهاي الفرينم مالته بهالطريقه. ان شاء الله سبب تجون بالاورال سيرجري يعلموكم انه شلون نسوي فرينكتومي او نسوي فرينوبلاستي، شلون تغير شكلها وشلون تقص من عندها. طبعا هذا تكنيك سيرجري. زين تسوي لي اياه قبل لا تبدي تسوي الكومبليت دنشر. وهذا الموضوع هم اقول لك لازم يفتهمه مريضك. يقول له هاي الطيه هاي اللي شو اسمها تشوفها تعطيه مرايه وخليه يباوع. يقول له شوفها هاي شلون نازله. هاي اذا نسوي لك التخم على هالوضعيه ترى زين ورا شهر ورا شهرين ورا ثلاثه هذا شو اسمه ترى ينكسر. يقول لك ليش؟ تقول له لانه فهم بالمصطلحات البسيطه اللي يفهمها. زين يقول له لانه زين هيك هذا اسمه ممكن انه يصير زين فتر صغير بهالمكان لان راح تصير ضعيفه هاي البليت اللي هي الليبلر فلانج وممكن ينفطر وبعدين ينكسر. فاذا هذا شو اسمه مريضك يتحمل هيك سيرجري زين نسوي له اياه ويصير هذا شو اسمه ويصير هيلينج وتكمل، يلا بعدين نسوي له الكومبليت دنشر والا يجيك بمثل. الحاله الاخرى اللي هي السوي دايستما. بعض المرضى يقول لك انا اسنوني سابقا من كانت عندي سنون عندي فرقه بين اسنوني وانا اريدك تسوي لها دوبليكيشن وترجع لي هاي الفرقه اعتبار حتى يكون مور ناتشرال وكانه اسنان السابقه. اوكي هم راح نقول لك انه استاتيكلي راح تكون زين اوكي وعجبتها للمريض وهذه، بس هم خلي ببالك قول له ترى احتمال ينكسر التخم من هالمكان باعتبار دني ما متلازقات ومعطيك السترين واللود راح يتوزع على كل الفلانج. اوكي تصير هيك حالات. زين خليهم ياخذ فكره. طيب زين الفلكسنج around the midline may result if the posterior teeth of the upper denture are placed too far buccally in relation to the crest of the ridge. راح تتذكرون من سوينا arrangement يجون بعض الطلاب اقول له ذن الاسنان طالعات بكلي فرجع لي اياها بحيث يصيرن على السنتر اوف ذا ريدج. ذيك اللي هذه اقول لك كنا اقول لك حتى اللود يجي زين من هذا شو اسمه من الارتفيشال تيث على الدنشر بيز للريزيديوال ريدج، من الارتفيشال تيث على الريدج زين للريزيديوال ريدج زين دايركتلي على الريزيديوال ريدج. هنا شنو اللي يصير؟ انت اذا سويت بكل الاينمنت الفورس راح تطلع هنا وهنا والفلكس يصير بهالمكان كل شوي كانك جيت تطوي الكومبليت دنشر وواحده اثنين ثلاثه الف 2000 سايكل ممكن يصير بي فراكشر. اذن بالارينجمنت لازم انتبه انه هذا البوستير تيث لازم يكون على الريدج حتى اللود تروح على الريدج وفليكسنج ما يصير عندك. okay. طيب when the posterior teeth are made of the acrylic resin then with time they wear to such an extent they become wedge shape and then creating an a wedge effect يسمون. هسه نقول لكم شنو wedge. المهم شنو اللي يصير اخوان؟ هذول الاكريليك تيث مثلا الهاردنس مالتها قليل نسبة إلى البورسلين تيث إذا تتذكرون، فيصير بها ابريجن وذ تايم. من يصير ابريجن؟ شو راح تصير؟ تصير شكلها هيك. انزين فراح يصير
من يطبق المريض كأنه اللور دنشر يدفع الأبر دنشر بكلي، زين، ويسوي بيه فراكشر. أو إذا الوير صار بهالطريقة، زين، قام اللور دنشر، طبعا هذا شو اسمه، زين، الحالة الأولى يصير الأبر دنشر شو اسمه فراكشر أكثر من اللور. بالحالة الثانية إذا صار الويرنج بهالطريقة يصير كأنه الأبر كومبليت دنشر يدفع هذه اللور بكلي، زين، ويسوي لها بند بكلي ويصير فراكشر باللور دنشر أكثر شيء. إذا الويرنج بحيث يصير انكلاين تو انكلاين، يصير هذا اللي نسميه وجه افكت. إذا أشبه لكم إياه الوجه، يمكن شايفين دول اللي يبيعون ثلج، زين، هذا شو يسوي؟ من يريد يقسم اول مره بالمنشار فتحه صغيره، بعدين يجيب هذا الدرنفيس او هذا اسمه ويضربه ضربه بسيطه ينكسر القالب الى تو بارت. هذا هو الوجه، بانك تدخل شكل تراينجل، زين، منطقه الشق راح يفصل لك اياهن الى جزئين. هاي الحاله هل انكلايند بلين، هل تو انكلايند بلين، تصير من يصير ويرنج بالارتفيشال تيث. من صار به الويرنج، زين، بهالطريقه، زين، يا اما اللور يدفع الابر كومبليت دنشر ويسوي به فراكشر، او بالعكس حسب الوير اللي صار. اوكي، هنا طبعا انت تسوي له ريبير كومبليت دنشر، زين، بس خلي ببالك هذا يرجع يصير به فراكشر مره ثانيه ما دام الوجه افكت موجود، وتسوي له ويرجع هذه وهكذا. تقول شنو الحل؟ هذا ريبليس ذا كومبليت دنشر. انت تجوز تسوي له هذا شو اسمه، تسوي له ريبير على مود تقول له تمبرري كومبليت دنشر، ترى هذا راح ينكسر مره ثانيه. ايش يقول لك؟ لازم تعرف السبب، زين، وتعالج، لا راح ينكسر مره ثانيه، زين. لذلك يقول لك شنو الحل عاد؟ تقول له سوي واحد جديد، زين، هذا، زين، على هالوضعيه هذا لازم تسوي له، زين، انيو دنشر، لانه مشكلته وين؟ بالارتفيشال تيث صار، زين، صار انكلاين، صار اصلا مونوبلين، يجوز انه كان اناتوميكال، صار هذا، بدل الهياء واخلص من هالموضوع. طيب، when there has an resorption of an alveolar bone under an upper denture, support will be provided an palatal bone. When the teeth occluded, the denture will flex. الآن مريضك فات الكومبليت دنشر سنة، سنتين، ثلاثة، هو يجيك بكومبلين يقول لك أنه صار فراغ يدخل أكل جوا هذا التخم. من لبست الإياه أنت ما كان هذا الفراغ فت هذا اكزاكتلي وماكو أي سبيس. من اجى الفراغ؟ تجي تفسرها تقول هذا السبيس اللي صار ما بين الابر واللور، ما بين الريدج والكومبليت دنشر due to the resorption of the alveolar process, alveolar ridge. انا احيانا طبعا حتى المريض يجيك يقول لك انه احس انه هذا التخم كبر، صار كبير. طبعا هو الكومبليت دنشر لا يكبر ولا يصغر، حتى ما يصير به ذاك الاكسبانشن او الكونتراكشن اللي ممكن انه بحيث يحس به المريض. انا دائما اشبه الموضوع للمرضى، اقول له انه بالضبط مثل ما واحد يفصل له قاط ستره وهو مثلا، زين، خلينا نقول سمين ومرتب وعنده هذه، من يضعف، زين، يجي يحس القاط صار كبير. هو القاط لا يكبر ولا يصغر، هو الحقيقه انه هو اللي ضعف. نفس الفكره توضحها لمريضك على انه انت الرج هي اللي صغرت وليس الكومبليت دنشر اللي هو كبر. النتيجه، زين، انه صار فراغ جوا بين الكومبليت دنشر وما بين الريزيدوال. زين، واذا صار فراغ اقول لك اي فورس تجي طبعا الفورس مالت الماستيكيشن هنا وما جيت تلقى فد شيء يسند الكومبليت دنشر، راح يصير الفلكس هنا، يعني اللود راح تجي هنا
النقل كلها هنا. هذا الفراغ، فدا يدوس فدا يطعج، دا يلوي، هذا اسمه هذا الفلكسنج. انزين اللي نقول هي كانك تسوي بند، وهم مره مرتين ثلاثه 10,000 2000 واذا يصير به ميد لاين فراكشر. لذلك بمجرد ما يجيك مريض قبل لا يصير به فراكشر صارت عنده هيك كومبلين، حل هي، لا تقول له تحمله وش اسمه وانا ايش علي، لا، ممكن تنحل اللي هي موضوع الريلاين. وان شاء الله بالمحاضرات القادمه نعطيكم عن الريلايننج. والا اذا تركب على هالموضوع يا اما يصير زين، طبعا غير انه راح يصير ميد لاين فراكشر او هذا اسمه زين، راح يصير عنده زين تروما لانه الفلانج راح يطخ بالفستبيول زين، هواي اكو زين مشاكل نتيجه البون ريزوربشن. نحل اللي هي يا اما ريلايننج او ريبيزنج حسب الحاله، واذا تركته راح يجيك. طيب الحاله الاخرى when the mucosa covering the alveolar ridge become fibrous او نسميها flabby tissue flex والاكر each time of teeth occluding. هذه هي بالضبط نفس حاله الريزوربشن، بس شنو الفرق؟ انه هذه بدل ما يكون فراغ لا هي اكو، بس ايش اكو؟ soft tissue compressible tissue flabby tissue. وهذه ما تصير انه with time، لا هذا بالتايم الانسرشن، يعني قصدي هذا لانه هذا يعني انت يقول لك انا والله صار لي شهر او شهرين او ثلاثه من سويته زين، بس شو هم انكسر زين، يقول لازم اشوف شو المشكله. تجي تلقى انه هذا ليش نقول لكم بالاكزامينيشن زين، قلت لكم دايجنوزس ثم دايجنوزس ثم دايجنوزس. ليش مهم؟ مو بس احط المرر بحلق المريض واباوع، ما تفيد. هاي زين انسبكشن، بعدين يراد بالبيشن، يعني شنو؟ مد اصبعك زين ومشي على الريش كلها، بكلي لنقولي على البلت على، وبعدين افحص الكومبرسبيلتي مالت السوفت تيشو. لان راح نجيكم بس ان شاء الله بالسنوات القادمه كيس شيت موجوده انه افحص لي اياها تشوفها فلابي وين وش قد الفلابنس تتوقعه، لانه على قد هالكومبرسبيلتي على قد هالثكنس هذا اتوقع تصير فيها موفمنت. فاذا هذا هنا فيرملي اتاشت ميوكوزا وهنا فلابي تشو هنا فلابي تشو، فالاوكلوجن الفورس مالت الماستيكيشن هم راح تسوي بند فليكس الى ان يجيك ان ميد لاين فراكشر. تقول زين هاي شلون احلها؟ نقول لك هاي المفروض زين تسوي كوركشن للفلابي ريدج للفلابي تشو قبل لا تسوي الكومبليت دنشر. زين هم نجي نشيل هاي الفلابي تشو ونهاي اسمها اصلا احيانا ابيوس تشو او هي فلابي تشو، كلها هاي سيرجيكالي ات ويل بي كوركتد، نشيل من الثكنس مالتها ونسوي سوتشرنج وننتقل الى يصير هيلينج، يلا نسوي له الكومبليت دنشر، والا راح يجيك مشاكل مره ومرتين وثلاثه وعشره. اوكي طيب stress factor due to the patient behavior. As a result of the prolonged use of the abrasive cleaners over many years, the acrylic resin may wear very thin and therefore become very prone to fatigue fracture. شنو اللي يصير؟ احنا احيانا بعض المرضى تقول له يا ابي اعتني بنظافه هذا التخم، زين لازم يتفرشه دائما، لازم يصير يعني شو نقول يعني كلش فد مره نسويها بحيث يجي من ينظف التخم زين. اولا احنا نقول له بالصابون العادي هو كافي. هو شو راح يجيب اكو ذني بعض الباودرات زين دول اللي يستخدموها السموكرز ما سموكرز ماكو على هذه زين بهاي اللارج بارتيكل سايز مالتها زين، يجي على مود يريد ينظفه ويجي يفرك بالكومبليت دنشر عبالك ده يفرك له باب مال المبرده
يسحق بي هذه في سبيل انه، واحيانا مثلا يصير مثلا فدستين يحاول انه هو يشيلها. زين هذا الستين في الحقيقه هو دا يشيل الستين، بس ايش دا يسوي؟ يشيل من الاكريليك وهكذا. زين مره مرتين ثلاثه 10 هذا شو اسمه. واذا انت مطي الاكريليك مثلا 2 ملم ثيكنس يجيك صاير 1 ملم. زين يعني هذا شو اسمه 0.5 منها قد مسوي له ابريشن. زين طبعا المليم او النص مليم هذا ويك. احنا سوينا له هي نص مليم اذا يصير. واحنا كان هذا اسمه حتى يكون هو مور كومفورتبل. غير هي اكو سترينث للماتيريال. زين اللي ثاني نقول لك احنا هذه 2 to 3 ملم تعطيك الادكوت سترينث بحيث المريض ياكل بيه ويجهز جسمه. زين وتعطي الادكوت سترينث. اقل منها يصير ويك. زين فراكتشر احيانا هسه مو اذا اسوي هيك اثنين. زين احيانا لازم بيده ينكسر، مو انه هو وقع من ايده او بالفتيق. فهذه نتيجه البيهيفير مالت البيشنتس ممكن انه يجيك بهالطريقه. زين وهم شنو الحل مالتها؟ ريبير وتقول له هذا بدله، لانه هذا بعد ما تصير له شاره. This denture have become bleached and very thin, long term cleaning and wear. اكو احيانا بعض المرضى يحاول شو يسوي؟ يعني يقول لك انه حتى يكون يطلع ابيض يحطوه بالقاصر. يعني هذا صوديوم هايبوكلورايد، هذا القاصر مالت الملابس مالكم نفسه اللي تستعمله حتى شنو يطلع ابيض. زين والستون هذا شو اسمه يطلع ابيض. بالحقيقه هاي دائما تحذرون مرضاكم من ينظفه، يا اما يستعمل الصابون العادي او كلش اذا يستعمل معجون الاسنان. زين لي شو اسمه. زين لا تحذروه من المساحيق الخشنه وتحذروه من القاصر. القاصر شو يسوي؟ اي صح يشيل احيانا نستين، بس يشيل من الكيلرنج ايجنتس مالت الدنشر بيز اللي حاطين هذا شو اسمه هذا البينك كلر. يشيل فيطلع لون على بياض بذيك. هو قاصر يعني شو القاصر؟ يقصر اللون. فاولا شكله راح يصير اقلي كلش مو حلو. ثانيا راح يصير ويك وممكن يصير فيه افراج. هذه هي. تقول انا صوتي اقول لك ايه صوتك انت ما نبهت مريضك. ليش نقول لكم هذا الاديوكيشن مالت البيشنس كلش مهم؟ مو بس اني البس الكومبليت دنشر واقول له في مان لا وها هي، لا الموضوع هذا شو اسمه عندي educations قبل لا ابدا اسوي له الكومبليت دنشر وديورنج اند افتر. الاديوكيشنال بروجرام ا كونتينيوس بروجرام، مو حكايتين حكيت هي بالبدايه وانتهى الموضوع وسلمت الكومبليت دنشر وها هي. لا انطي انستراكشن بالبدايه وخلال الفيزيتس. زين انا احكي وياه بكل فيزيت يجي انطي جزء من عندها، واحيانا اسوي له كونفورميشن. يعني نفس المعلومه قلت له هي تعرفون الكومبليت دنشر يراد له 5 فيزيت حتى تكمل، و5 فيزيتس اخرى حتى تسوي ادجستمنت. يعني يجيك حوالي 10 مرات زين 12 مره، واكو يعادلوك يقابلوك كل ما تطلع العياده تلقاك بالك قاعد، خصوصا اذا كومبليت دنشر به مشكله. خلال هذه الفيزيتس انت كل مره تعطي معلومه واحيانا تعيد عليه. يعني قلت لكم بعض المرضى يا اما ينسى المعلومه او يتناسى. يعني هو في شيء بباله وانت تجي تقول له شيء عكس، فهو يحاول ينساها. انت دائما تعيد الهياء حتى تقول له انا قلت. والبعض لا هم خصوصا قلت لكم تتعاملون انتم ويا كبار سن عمره 75 80 سنه، هو اصلا ذاكرته ضعيفه، فلازم تحاول انه تعيد الهياء. ويا ريت زين والمفروض والاحسن انه تكتب الهياء، يعني written instruction تنكتب هاي المعلومات. هذه شو اسمه شلون هاو تو كيب كلين، هاو تو انسيرت، هاو تو ريموف، هاو تو دني هذه شو اسمه تكتب الهياء، لانه بعض المرات حتى يروح يقراها بالبيت. هذا شو اسمه منها ان انت اخليت مسؤوليتك، منها هو المريض ايضا يراجعها وتكون عنده مفهوم. خلينا نتوقف لهنا. زين لان انتم ما بين انتم يعني كان عندكم امتحان واكيد كانت عندكم محاضرات. زين زين قبلها يعني وقت المحاضره
وقت المحاضرة زين صراحة بالوحدة يعني مو لطيف، بس شو نسوي؟ فعليه زين اللي عنده سؤال يقدر يبقى ويانا يسأل، واللي زين ما عنده شيء بس خلي اخذ حضوركم لحظة واحدة لا احد يغادر. زين العمادة تريد حضوركم. وين اليوزرز؟ لا احد يطلع. سيف يوزر نيم. اوكي اوكي زين. الدرجات ايش وقت تطلع؟ الدرجات بس هذا شو اسمه في نص ساعة ان شاء الله. زين اطلع لكم اياها يعني. وز اليوم ايش بيه؟ وك شنو؟ ما فهمت. بالمراجعة ماشي ان شاء الله. اوكي. اكو احد عنده سؤال حول المحاضرة؟ اللي عنده سؤال يقدر يبقى ويانا ويسأل، واللي يحب يغادر براحته. نشكر حضوركم وبارك الله فيكم. أهلا وسهلا بكم. مع السلامة، الله يعطيكم مدعين.